يعكف عدد من خبراء البيئة المكسيكيون وأخصائيون دوليون في حماية البيئة على إنقاذ عجل البحر الصغير من الانقراض. المهمة باكويتا، وهو اسم هذا الحيوان باللغة الإسبانية، وهدفها جلب الأعداد المتبقية من عجل البحر إلى محمية مائية في خليج كاليفورنيا لمساعدتها على التكاثر. يقول الدكتور راندل ويلز من جمعية علوم الحيوان في شيكاغو إن الهدف من العملية هو الحفاظ على التنوع الحيوي الذي يمثل عاملا محوريا للحفاظ على حياة البشر وحياة مختلف الكائنات. يعتبر ويلز أن الوقوف دون محاولة إنقاذ السلالة المهددة جريمة، ويضيف أن خسارة أي سلالة يضر بصورة كبيرة بالبشر. بدأت المجموعة مهمتها في 13 من أكتوبر تشرين الأول، وبعد 5 أيام فقط نجحت في إنقاذ عجل بحر عمره 6 أشهر، لكنها أعادته للبحر بعد توصية من خبراء بيطريين بعدم تفريقه عن أمه. تقع المحمية على بعد 1.5 ميل بحري من الساحل، وتخضع لاختبارات بيئية صارمة. ويقدر علماء أن أعداد عجل البحر تناقصت بأكثر من 92% على مدى 20 عاما الماضية. سامح البرديسي، رويترز.